بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اكفني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت، حسبي الله. لديني حسبي الله، لدنياي حسبي الله، لما أهمني حسبي الله، لمن بغى علي حسبي الله، لمن حسدني حسبي الله، لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت، حسبي الله عند المسألة في القبر، حسبي الله عند الميزان، حسبي الله عند الصراط، حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم اكفني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت، حسبي الله. لديني حسبي الله، لدنياي حسبي الله، لما أهمني حسبي الله، لمن بغى علي حسبي الله، لمن حسدني حسبي الله، لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت، حسبي الله عند المسألة في القبر، حسبي الله عند الميزان، حسبي الله عند الصراط، حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم اكفني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت، حسبي الله. لديني حسبي الله، لدنياي حسبي الله، لما أهمني حسبي الله، لمن بغى علي حسبي الله، لمن حسدني حسبي الله، لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت، حسبي الله عند المسألة في القبر، حسبي الله عند الميزان، حسبي الله عند الصراط، حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم اكفني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت، حسبي الله. لديني حسبي الله، لدنياي حسبي الله، لما أهمني حسبي الله، لمن بغى علي حسبي الله، لمن حسدني حسبي الله، لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت، حسبي الله عند المسألة في القبر، حسبي الله عند الميزان،
حسبي الله عند الصراط حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم اكفني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله لدنياي حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بغى علي حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله عند الميزان حسبي الله عند الصراط حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم اكفني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله لدنياي حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بغى علي حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله عند الميزان حسبي الله عند الصراط حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم